تنفيذا لقرار الأمانة العامة بتنظيم وقفة احتجاجية أمام وزارة الاتصال، احتجاجا على رفض الوزير استقبال النقابة أو وفد النقابة، وبعد 7 طلبات والتذكيرات للسيد الوزير كان من المفروض علينا أن نلجأ إلى هذه الخطوة النضالية من أجل احترام القانون أولا، وانتزاع الاعتراف بمشروعية مؤسسة الحوار التي دشنته هذه الحكومة الجديدة في استقبالها للمركزيات النقابية من أجل الحوار الاجتماعي. في هذا الإطار نقف أمام الوزارة، أمام مقر الوزارة، احتجاجا على هذا التصرف الذي نعتبره خارج القانون والذي لا يبرره هذا التهرب كما أشرنا في هذا اللافتة أمامكم، هذا التهرب من الحوار مع النقابة حول المشاكل التي يعيشها الواقع الصحفي، وحول ضرورة استعجال الحوار معنا ضمن المكونات ديال الصف النقابي الوطني، ومن أجل مراجعة القوانين ديال الصحافة التي قررت الوزارة تلقائيا بعد أكثر من مقال وأكثر من مداخلة للنقابة من أجل غربلة القوانين الجديدة وترميمها وجعلها قادرة على الحصول على ثقة الفاعلين والمهنيين. لذلك أيها الإخوان نقف في هذه الوقفة الصباحية ونتمنى أن يستشعر المسؤول على الوزارة الذي هو في نفس الوقت المسؤول على القطب الحكومي الذي يشمل التواصل والثقافة والشباب، وإلى حين تكرم أو شعور المسؤول بضرورة الاجتماع بنا نعاهده على أننا سنخوض المواقف التي تقتضيها هذه القضية ديال الاجتماع التي أعتقد لا تشكل أي عبء مالي مع نقابتنا. فنحن فقط نطالب بتحريك عجلة الحوار ووضع كل المشاكل فوق الطاولة للنقاش، كما فعل معنا الوزير السابق محمد الأعرج الذي نفتخر بأنه اجتمع مع النقابة المستقلة للصحفيين المغاربة خلال 7 اجتماعات ولم تحظى بها أي نقابة في تاريخ المغرب. وختاما نعاهد الإخوة المهنيين سواء المنتمين لنقابتنا أو لخارجها بأننا سنظل على هذا الخط النضالي الواقعي والديمقراطي والدستوري إلى أن تتغير الأوضاع وتتمكن الوزارة بمشاركتنا وبمشاركة حتى خصومنا في المشهد النقابي، وخاصة في إعادة النظر في قانون المجلس الوطني الذي قدمنا بشأنه التعديلات التي يجب أن يكون عليها، وكذلك مدونة النشر المتعلقة بقانون الصحفي المهني وبمدونة النشر. وختاما وليس آخرا نقول لمن حضر من الإخوان سواء من هذه المنطقة ديال الرباط سالة خيرات أو من الذين جاءوا من خارج المنطقة بأننا مسرورون وسعداء بهذه الوقفة حتى تتحقق لا أقول كل غاياتنا النقابية ولكن الأهداف التي نسطرها من مرحلة إلى أخرى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.